بوزفلو قال ليه انت كضرب لارطان، لارطان واحد الفانيد كيكبر الخرايه. دوليبران كما شفنا في واحد اللقطة في البولفار، هي غنحطها لكم لقيتها بانت، يعني لارطان كاين تما، ما تجيش تنكر دوليبران، لارطان كاين. الحمام ديال العنق راه كنمشي ليه، ديك النهار تلاقيت معاه في الحمام دوليبران، ولكن صراحة لارطان باين عليه تما ديك. شوف ما تقولش لي لارطان ما كاينش، لارطان كاين. وسيفك في الحمام انا كيفاش داير، ما تدويش معايا، الحمام ديال العنق. الوقاية خير من الدواء. والله راه الهبال حق الله، تيقولوها، تيقول لك بنادم المهم الدراري دابا باغي ندخل اليوتيوب، اليوتيوب ولا موسخ، فهمتوا؟ ولا موسخ، خصك دير الكوانطيس، دير الكوانطيس حتى تدخل، بحال غتجبد شي دري صغير من شي ثقبه. المهم غندخل دابا الدراري نديرو réaction على ال track ديال دوليبران. بغينا نشطبو يوتيوب من الزبل، غنبداو بهاد الزبل ديال دوليبران، واخا راه عزيز عليا، ولكن هو عزيز عليا، ولكن en même temps جيتي قدامي، جيتي قدامي، فهمتي؟ المهم نديرو réaction على ال track ديالو اللي كلاشا فيه بوز دوليبران. غنعطيكم المعاني اللي ما تعطاوش، المعاني اللي ما تعطاوش. خليني داكشي ديال فاروق لايف وديك الهضرة الخاويه، وانت سمع اش كاين، سمع اش كاين. هادشي اللي كتسمعوا في الاول راه طلاسم سحريه دار البوصلو باش يسالي معاه. دوليبران راه معطيني هادشي ديال السحور والدم وهادشي، راه مقاود فيه. والله ما كاش مرق، لكن تاني بني انت فيك اللون ديال مايكل جاكسون فاش مرض تبعني غا شعرك. بلاتي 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 بلاتي، لا نوطه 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 نوطه، والله تا نوطه، والله تا نوطه. قال ليه حيت بوصلو كان قال ليه الا كنت انا بني انت راه فيك اللون ديال جاكسون مايكل فاش مرض، حيت مايكل جاكسون هادي راه ما نقلتهاش مع حتى شي واحد. مايكل جاكسون فاش كان مرض جاه داك بحال البنادم فاش كيطاشا بجافيل تيولي فيه نص ابيض ونص كحل ونص بياض. قال لي انت زعما راه فيك هذيك مايكل جاكسون فاش مرض. المهم هذه النقطة اللي بغى يعني بها، ما والو ما والو ما والو ما والو. غتعرض غمحفظينك وكتعرض معايا غتعرك عندك غتهرب. لارطان ما عندناش معاه انت مقيوس، حيت شي حد في الدار كان كيبات معاك. بوصفلو قال ليه انت كضرب لارطان، لارطان واحد الفانيد كيكبر الخرايه. دوليبران كما شفنا في واحد اللقطة في البولفار، هي غنحطها لكم لقيتها بانت، يعني لارطان كاين تما، ما تجيش تنكر دوليبران، لارطان كاين. هي فين خلاك وليتي كتشبه لديك الممثلة بلا ما نسميوها، حتى هي غتولي هازه بينا شي دعوه قضائية حتى في السوشيال ميديا، مشي تقول شي كلمة تولي غادي للحبس. انا كان بحال بوزفلو، فهمتي؟ الحموشي بطوله في الجورنال، يعني الحموشي بطوله في الجورنال، يعني كتضرب وكتقيس من جوج جوية. هذا هو التكنيك اللي وليت غادي به حاليا. هاد النقطة هادي بزاف ما فهموهاش، قالوا لي بوز من ذوي الاحتياجات الخاصة، يعني بوز فلو هنا بغى يشبهو بالشاب العربي. حنا كما كنعرفوا الشاب العربي مسكين تقريبا نقولوا من ذوي الاحتياجات الخاصة، فهمتي؟ غير من ذوي الاحتياجات، اما الخاصة ما عرفتش، يقدروا يكونوا العامة، حيت الشاب العربي قريب يكون خاص ولكن هو العامة. هنا شبهوه بالشاب العربي، هذا كيتسمى métaphore في الراب، كيتسمى métaphore. خليني من ديك ال réaction ديال بوصحاق نبقى واه واه اش قال، لا حنا كنعطيوكم اللاصق اللي كاين كيتقال. يلا سير كمل. العباده عاسه شي حاجة خاصة، لا شي من ناحية العباده راه كاينه، ماشي غير انت خي دوليبران اخي البني، راه ماشي غير انت، عشان انا عندي واحد العباده ما حاملينيش، فهمتي؟ ما حاملينيش، واخا تبقى طير وتنزل راه ما مسوقش لك، كتب اللي بغيتي قول اللي بغيتي، هيك هيك. حاشا هادوك الناس اللي توسخوا لي اللي قال، حاشا هادوك الناس اللي عزاز عليا. العباده فين ما مشيتي كاينين، والعباده قصد بهم هما انه كاين واحد ال public، هادي نقطة زوينة، نقطة زوينة غندوي عليها. كاين واحد النوع، كاين واحد النوع ديال ال public كيتفرج غير في واحد، بحال دابا مثلا انا سبوفي، مثال سبوفي عندي واحد 500 K متبعاني غير انايا، هذيك 500 K فيها واحد 200 K كيتفرجوا فيه غير انا، ما يحملوش يتفرجوا في واحد اخر كيدير بحالي. واش فهمتي؟ الا راه شي واحد دار بحالي ولا دار نفس ال concept اللي كندير، غيقولوا ليه لا انت باغي دير بحال هذا، انت نقال، انت هادي. الدرب هذا ديال مو غيخليك تشرح شي خريه، الدرب هذا غيخليك تشرح شي صافي دوز. بحال صحابنا ساكنين في كاريان، راه ساكنين في كاريان. فين خدوا لي بران، خصني نتحول نسكن حدا دولي بران في العنق، ها هو حدايا الحمام ديال العنق، راه كنمشي ليه. ديك النهار تلاقيت معاه في الحمام دولي بران، ولكن صراحة لارطان باين عليه تما ديك. شوف ما تقولش لي لارطان ما كاينش، لارطان كاين، وسيفك في الحمام انا كيفاش داير، تدويش معايا الحمام ديال العنق. اي واحد كيتفرج ولحاس وعباد ديال شي influenceur هاك من الاخر صافي، هادي انا معاك فيها. حنا عايشين في كازا، اش من ميريكان؟ حنا عايشين في كازا، اش فيها؟ دخلنا عليك بالله كازا اش فيها؟ طبنا فيها 36 عام فيها، اش فيها؟ جامع حسن الثاني تيتعناو به، وجوج ديال العمارات طالعين سميتهم التوين، صافي. اش كاين في كازا؟ هاد الهضرة هادي يقولها شي واحد ساكن في المعارف، فهمتي؟ هذاك كيتسمى ولد كازا. واش انت ساكن في العنق وانا ساكن في فورغون؟ ماشي كازا هادي. خايدو لي بران، العنق راه ماشي هو كازا. تحية ولاد العنق، ولكن العنق راه ماشي هو كازا، وفورغون راه ماشي هو كازا. راه كازا هو المعارف، شي بلايص اللي كيكونوا زوينين في كازا، هادوك هما كازا. اما حنا راه ما عايشينش ساكنين هنا، ما عايشينش في كازا. هنا قال ليه الا بغيتي تهز ال drapeau لمدينتك دير شي collab مع مصطفى الخصم. مصطفى الخصم الدراري هو العامل ديال تيزي وزو، ماشي تيزي وزو، هذيك فين ساكن بوز، فين ساكن بوز؟ هذيك المدينة وازان ولا وارزوز، المهم ديك المدينة ساكن فيها بوز فلو. تحية للناس ديالها. العامل ديالها واقيلا هو داك مصطفى الخصم. قال ليه دولي بران الا بغيتي تبان انت بان بمصطفى الخصم. واش فهمتوا؟ review كنعرف ندير review. كتابة كترسم flow كيتخصم، فين عمرك شي باطل ديال flow كيتخصم، هذا من النوع اللي ما كيعوموش كيسولو على الادن. صافي 5 دقائق. واش هو قاسك في السطر وانت جايبو مجاوبو في 5 دقائق؟ حيد suivant. غندوزو الجو ال clash ديال بوز اللي جاوب فيه اخي البني. شنو قال ليه بوز باش ناض اخي البني؟ قال هادشي راه مازال عنده ما يتقال. هذا اخي البني هذاك ما نقويوش معاه. صافي خدينا واحد شوية، انا غنعطيكم شكون ربح في هاد ال beef، فهمتي؟ ناخذ شوية من عند اخي البني، نمشي عند الاخر اللي فيه اللون ديال مايكل جاكسون فاش مرض، ونقول لكم شكون ربح ال beef. دابا اخي البني ال track الاول ما دوزتوش، علاش؟ حيت خاري ما عجبنيش. انا ماشي عباد، ولكن اسمح لي يا خويا داك خاري هذا passable، ندوزوه ليك بجغيمات الماء حارة. ندوزو دابا عند بوز فلو نشوفو شنو قال. سكتو، فهمتي؟ قال لي سكت، قال لي سكت بحال هكا، قال لي زعما هاني جاي بحال ديبالا. يا OK الراب bonne santé، اللي باغي الريف هالشانطي، اللي جانا مشى emporté، طولي مبيفي مع البيوضات كواطي، اللي نفريد غنجاوب باش غنجاوب، لا كان دولي بران راب غير الله يصاوب. المهم قال ليه الا بغيت نجاوبك ما عندي باش نجاوب، حيت انت ما قلتي والو في ال track الاول، هذاك الشيء ما دوزتوش انا، حيت عارف بغيت نجاوب ما عندي ما نجاوب، بغيت نرياكتي ما عندي ما نرياكتي في داك ال track، فهمتي؟ ما قال فيه والو. اما هاد ال track الثاني قال فيه داكشي اش دوزتو، هادشي اللي بيعني به بوز فلو. هادشي وكان لاش وليتي بوشرة اهرج بلاطان. هادشي قلتو لكم الدراري، هادشي قلتو لكم. ليك نصيحتي اخي البني، les jeux de mots ديالنا وكاينني بوز ماشي ديال الضحك وكاينني اللي طرشو ال gauche كنردو بليمني. هنا بحال طنز على ديك الطريقة ديال الكتابة ديالو، قال لي اينني بينني عينني بينني فينني كاينني سينني، هذيك. هذاك ال flow اللي كيخدم به دوليبران داير بحال هكا ني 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 نانا. ديكاليتي في ال drill تاع ال drapeau مورا داك ال track دير ال cagoule كيف سبوبو. هنا جبد سبوبو. سبوبو واحد ال rappeur بدا في 2003 2004 بدا في 2004 وديكالا وحبس وناض خرج ب AKA اخرى الله يسهل عليه. قال ليه مورا داك ال track ديال ال drill اللي ديكاليتي فيه غتنوض دير ال cagoule بحالو، فهمتي؟ يعني هنا قاسو في واحد البلاصة اللي ما عندش خونا اللي جاوب، يعني خاص الاخر اللي جاوب اللي بدا في 2004 هو اللي خصو يجاوب، يعني خربقوا. بوز فلو ذكي ذكي ولا حرام ذكي. هاد النوضه اللي غنسمعكم هاد الدراري دابا بحال فايت سامع عند بواه ولا ما عرفت، المهم في ودني فايت سامعاه. ها انت سمع. بلاتي نوريكم الاخرى اللي كنت فايت سامع، بلاتي نقلب عليها. ها هي عند بواه، بواه المورفين عند سمعتها عنده. باباي النوبة، باباي النوبة صافي درنا الهضرة با النوبة، باباي النوبة ما داروا الموسيقى ما قصدوا التوبة، باباي النوبة حتى قلت هادي مكتوبة هذاك هروشي براش وداروا لي الخدمة. كيما شفتوا سمعناها عند بوز فلو وسمعناها عند المورفين، يعني هنا كي بحال كياخذ من بواه بلا ما يحس، بحال بغى الرضا من بواه. المهم عطا واحد، فهمتوا؟ جامدة جامدة بغيت تقادة كحبسة طولي من داكشي غنعطيك الماندا. هنا فين جبد دوليبران ناض البلان، فهمتي؟ اول واحد دابا حد الان اللي جاوب هو دوليبران، وهنا كنعطيه الشابو، فهمتي؟ يعني واخا هو كيدير ال drill قال غادي نجاوب وغنجاوبو بال old school، واخا ال track الاول جاوبو ب drill، وال drill وال clash راه ما جاتش بحال قلتي الخرا والثومه يا على امثلة. المهم بحال قلتي الخرا والثومه، فهمتي؟ ال drill وال clash ما جاتش، بغيتي تكلاشي راه هي ال old school، old school ديال سبوبو ديال 2007 2003 2004، هذاك هو اللي خصك تكلاشي به. اما ديك عيناني بيناني كايناني راه فيناني. المهم هنايا اللي كاين في هادشي ولحد الان الكره كاينه عند دوليبران، حيت هو اخر واحد جاوب، وماشي اخر واحد جاوب هو اللي ربح ال beef، لا هادي غادا غلط عندكم في الراب، ماشي اخر واحد جاوب هو اللي ربح ال beef، لا. كيفاش كتعرف شكون اللي ربح ال beef؟ public هو اللي تيحكم، فهمتي؟ انا نخلي لكم الدراري نتوما تحكموا، قولوا لي شكون ربح ال beef، واش انا ولا بوز فلو ولا المورفين ولا دوليبران. المهم واحد فينا اللي يربح، وغالبا نكون انا والانا الاعلى ديالي. هذا ماشي جبروت، هذه علم كيدوي وتيقول اش كاين. جاوبوا نتوما شكون يربح الدراري، واش الدولي ولا بوز؟ هذا مكان ما كنشربوش القهيوات مع اللي كان، هذا مكان انا ما كنديرش réaction للراب، راه بغيت نتطفل دابا ونشوف واش عندي ما نقول. ساعة لقيت راسي مقود على شي وحدين كيديروا réaction ديال الراب، mais هذا مكان وتهلاو.